الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماتة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. الإيمان ليس خصلة واحدة أو شعبة واحدة، ولكنه شعب كثيرة. الإيمان في هذا الحديث يراد به الأعمال بدليل أنه ذكر فيه أعلى الأعمال، وهو قول لا إله إلا الله، وأدناها أي يقربها وهو إماتة الأذى، وهما عملان فما بينهما من قبيل الأعمال. الإيمان قول وعمل واعتقاد، وهو شعب ودرجات. والخصال الحميدة كلها تندرج تحت الإيمان. ومن عقيدة أهل السنة والجماعة أن الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية، والمؤمن يزيد إيمانه بفعل الطاعات واجتناب المحرمات، وبقدر تفريطه في الطاعات وارتكابه للمحرمات يضعف إيمانه. وفي هذا الحديث يخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الإيمان الكامل درجات، ويشتمل على أعمال وأفعال وأصناف من الصالحات يصل عدده إلى 70 أو 60 جزءا. والبضع يدل على العدد من 3 إلى 9، والمقصود أن الإيمان ذو خصال متعددة، ويتكون من أعمال كثيرة، منها أعمال القلوب كالتوحيد والتوكل والرجاء والخوف، ومنها أعمال اللسان كالشهادتين والذكر والدعاء وتلاوة القرآن وغيرها، ومنها أعمال الجوارح كالصلاة والصوم وإغاثة الملهوف ونصر المظلوم. فمن أتى بعمل من الصالحات فقد أكمل جزءا من إيمانه. وأخبر أن أعلى درجات الإيمان وأفضلها بل واصل الإيمان وقول لا إله إلا الله، وتوحيد الله عز وجل، والاعتراف بكونه الإله الواحد المدبر لكون المستحق للعبادة وحده دون ما سواه. والعمل بمقتضى ذلك الإيمان هو أصل الإيمان. وهذه الكلمة العظيمة لا إله إلا الله هي كلمة التقوى، وهي العروة الوثقى، وهي الفارقة بين الكفر والإسلام، وهي التي جعلها إبراهيم عليه السلام كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون، وهي كلمة قامت بها الأرض والسماوات، وخلقت لأجلها جميع المخلوقات، وهي منشأ الخلق والأمر والثواب والعقاب، وهي حق الله على جميع العباد. وليس المراد قولها باللسان مع الجهل بمعناها أو النفاق بها، بل المراد قولها باللسان وتصديقها بالقلب، ومحبتها ومحبة أهلها، وبغض ما خالفها ومعاداته. ثم بين النبي صلى الله عليه وسلم أن أقل أعمال الإيمان هو تنحيط الأذى وإبعاده عن الطريق الناس. والمراد بالأذى كل ما يؤذى من حجر أو شوك أو غيره. وأخبر صلى الله عليه وسلم أيضا أن الحياء درجة وعمل وخصلة من خصال الإيمان. وحقيقة الحياء خلق يبعث على ترك الكبير ويمنع من التقصير في حق ذي الحق. والمراد به الحياء من الله تعالى ألا يراك حيث نهى وألا يفقدك حيث أمرك، وهو بهذا المعنى أقوى باعث على الخير وأعظم رادع عن الشر. وخصه بالذكر هنا لكونه أمرا خلقيا ربما يذهل العقل عن كونه من الإيمان. ودل على أن الأخلاق الحسنة أيضا من أعمال الإيمان ودرجاته،
فجمع هذا الحديث بين الاعتقاد والعمل والأخلاق وأنها كلها مكملات للإيمان. وإن كان الحديث أجمل هنا شعب الإيمان فإنها موضحة ومفصلة في السنة النبوية. وحصر العدد لا يعني الاقتصار على ال69 أو ال70، ولكنه يدل على كثرة أعمال الإيمان. وفي هذا الحديث بيان أهمية خلق الحياة. السلام عليكم